سئلت هل القرآن كلام الله؟ القرآن سمعه جبريل من الله صوتا وحرفا باللغة العربية. استعد يا محمد، حصة الوحي جد. اختيار رب العالمين أن تكون الرسالة في هذا الموقع، في هذا الجبل، في هذا الغار. محمد لا تصرف له أبدا في شيء، وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى. بيوم من الأيام كنت فعلا مصدق إنه القرآن هو كلام الله المنزل، وكل صورة وآية وكل كلمة حتى فيها فائدة وهدى للعالمين بكل زمان وبكل مكان. لحتى بلشت أقرأ القرآن وشفت إنه في آيات لا يمكن أن تكون أتت من عند إله. واليوم هذا هو موضوعنا، خلونا نبلش. القرآن كلام الله، وهذا بنص الله تبارك وتعالى. من الأشياء اللي خلتني شكك إنه القرآن لا يبدو على إنه وحي من عند إله وإنما كتابة بشر كانت ما يسمى بالصور المكية. قرآن المرحلة الأولى من الدعوة الإسلامية، وعمليا المرحلة الأطول اللي هي 13 سنة. بهي فترة القرآن كان يتمحور على 3 أقسام. القسم الأول هو نسخ ولصق أساطير الأولين كما فهمها محمد. القسم الثاني هو التهرب من المعجزات أو إيتاء أي دليل على أنه محمد فعلا رسول من عند الله. القسم الثالث، وهذا كان الأهم بالنسبة لي، هو الشتم والإهانة والوعيد بالعذاب لأهل قريش ولأي حدا ما بيصدق بشكل أعمى أنه محمد فعلا رسول من عند الله. اتكلمت عن هاي المواضيع بتفصيل أكبر بحلقات سابقة، رح شاركهم معكم للي بيحب يتابع. على كل حال كنت أقرأ هاي الآيات وأقول استغفر الله، ولكن لا يبدو على أنه هذا الكلام هو كلام إله، خاصة آيات الشتم. واضح أنه بشر عم بيشتموا بعض فقط مو أكثر. فرحت لعند أهل الذكر لأسألهم كما أمرني القرآن، وكنت أسمع أجوبة غير كافية. إجابات مثل: مين أنت لحتى تشكك بالقرآن؟ أنت شو فهمك بالأحكام وبالشأن؟ أنت لساتك صغير. أو ناس تقول لي: يا ابني لا تفكر بهي الأمور، الله بيعمل اللي بده إياه، نحن مو شغلتنا نفكر بهي الأمور. أو كنت أسمع الآية الشهيرة اللي بتقول: لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. الإجابة نفسها اللي سمعتها مرة تانية بعد 13 سنة لما داعية من دعاة اليوتيوب قرر يرد على فيديوهاتي. لماذا خلق الملائكة؟ لماذا خلق الشيطان؟ لماذا خلق كذا أو كذا؟ أسئلة لا معنى لها. ما دخلي أنا؟ ما دخلك أنت؟ لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وهي كانت بالنسبة لي أسوأ إجابة، وزودت لي الشك، لأنه لا يسأل عما يفعل هذا وصف لكيان ديكتاتوري بحت، وبنفس الوقت بخاف من الأسئلة ومن التشكيك، فلا يسأل عما يفعل. فقررت أني لازم أقطع الشك اللي بقلبي باليقين، والطريقة الوحيدة هي أني تابع قراءة القرآن وحاول أفهم معاني الآيات. تاني مرة شكيت فيها كانت بالطريقة يلي محمد حول نفسه فيها لرجل غني جدا من دون ما يعمل أي شيء. المعروف تاريخيا وبالمراجع الإسلامية أنه محمد كان رجل فقير، وحتى لما المسلمين صاروا يعملوا غزوات ويجيبوا غنائم وتتحسن أحوالهم المادية كجماعة، أحوال محمد الشخصية المادية ما كانت جيدة. ولكن بيوم من الأيام ومن حسن الحظ الإله المخفي أرسل رسالة خاصة عن طريق ملاك مخفي لمحمد اللي هو الوحيد بيشوف هذا الملاك وبيتواصل معه. بتقول: واعلموا أن ما غنمتم من شيء فإن لله خمسه وللرسول ولذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل. الآن لو إله الإسلام فعلا موجود، هو ما له بحاجة ليأخذ أشياء مادية ويكون له قسمة بالغنائم بشكل عام. هو إله الكون، مالك الملك يفترض أن يكون. فالأوضح أنه هي الآية هي تتكلم عن محمد فقط، هي القسمة هي لمحمد فقط. وهذا الفهم ما له غريب أو هجين. علماء الإسلام نفسهم قالوا أن الله جعل سهمه وسهم محمد واحد. الخمس هو فيء فاءه الله سبحانه وتعالى إلى رسوله صلى الله عليه وسلم وأقربائه فقط، وقد اصطفاه الله سبحانه وتعالى في ذلك له أن يعطي ما شاء ويمنع بأبيه وأمي عليه الصلاة والسلام من شاء. طبعا هون قلت استغفر الله، ولكن أنا أمام خيارين لا ثالث لهما. إما أني صدق أنه إله الكون بده قسمة مادية من الغنائم اللي بياخدوها البشر وبده ينزل معه محمد شريك بهي القسمة، أو أنه محمد هو اللي كتب هاي الآية واستخدم شريك وهمي ما بياخد حصة حتى تكون حصة كلها لإله. شو هو الأكثر إمكانية للتصديق هون؟ الرسول صلى الله عليه وسلم ربنا قسم له الخمس في الغنائم، فكان أغنى. الرسول كان مليونير. الناس بتقول لك طب هو كان بيشتغل ايه؟ بياخد الخمس في الغنائم. طبعا تعوذت من الشيطان وقلت لحد هلا ما عندي أدلة كافية لأقول إنه القرآن ليس وحي وإنما كتابة بشر.
بالمرحلة كنت عم بحاول أتعرف فيها على ديني، كنت أسمع كتير روايات إنه محمد تزوج بعدد كبير كتير من النساء، وإنه كان كتير مغرم بممارسة الجنس مع النساء بطريقة زايدة عن الحد. ولكن ما كنت أهتم بهاي الروايات لأني فعلا كنت مفكرها روايات مو موجودة غير بالأحاديث وبالسنة، والأحاديث والسنة هي أشياء قد تكون خاطئة. القرآن هو الكتاب الوحيد الذي لا يأتيه الباطل، وبنفس الوقت هو هدى للعالمين، فمستحيل يكون فيه هيك آيات، لأنه التفاصيل الحياتية تبع محمد ما لها مهمة إلا إذا كان فيها فائدة للبشر. فالبطولات الجنسية أكيد ما فيها فائدة للبشر، فمستحيل تنذكر بالقرآن. ثم ختمت الكتب السماوية كلها بالقرآن، والله عز وجل عظم القرآن أيما تعظيم، وأخبر أن فيه كفاية لكل أحد، وقال جل ذكره: وما كان هذا القرآن ليفترى من دون الله. ولكن وللأسف مع الوقت انصدمت أنه في فعلا كتير آيات بالقرآن ما لازم تكون موجودة بكتاب مقدس أو أي كتاب نحن مفترض نعلم أطفالنا منه. على سبيل المثال معروف بالإسلام أنه الرجل بحق له يتزوج 4 نساء. الآية اللي بتقول: وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاثا ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم. الآية بتشرع للرجل المسلم إنه يتزوج لحد 4 نساء، أو يتزوج واحدة بس ويخلي عنده السكس سليفز أو ملك اليمين أو السراري والجواري، هن عبيد الجنس. كلمة ملك اليمين بهديك الفترة ما كانت تعمل لي مشكلة أبدا، لأنه شيخ الحلقة الجامعية تبعنا شرح لنا أنه ملك اليمين معناها الامرأة يلي بنطلب إيدها للزواج، هي ملك اليمين. فلما كنا نسمع ملك اليمين وخصوصي أنا ما كنا نعرف شو معناها وما نهتم. ولكن وكما هو غير متوقع، محمد استقبل هدية خاصة مرة تانية من الإله المخفي اللي أرسل له إياها عن طريق ملاك مخفي، وقال: يا أيها النبي إن أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك. يعني واضحة، النسوان اللي أنت دفعت له المهر تبعهن حلال عليك، والنساء اللي إجوا من الفيء اللي هو من الغنائم، نساء السبي والعبيد الجنس والى اخره، كمان حلال عليك. لحد هون ما في أي هدية خاصة مثل المسلمين العاديين. نكمل الآيات التي أعجزت شعراء العرب: وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك. لحد هون لا يبدو على أنه في هدايا خاصة، ولكن الهدية بتبين معنا هون: وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين. أول مرة قريت هاي الآية قلت مستحيل كون قريتها صح أو فهمتها صح، أكيد في شيء غلط، والغلط من عندي مو من القرآن، الغلط بفهمي أنا. قال الله تعالى: وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين. هو الله يبين أن النبي عليه الصلاة والسلام له خصوصيات في الزواج والنكاح، أنه يجوز أن يتزوج بالهبة. ولكن اتضح للأسف أن الآية تماما تعني ما تقول، هدية خاصة من الشريك المخفي لمحمد بتقول للنساء أن يهبوا نفسهن لمحمد بشكل مجاني للنكاح، وإن أراد محمد استنكاح النساء يحل له ذلك. وخالصة لك من دون المؤمنين تعني أنه أنت يا محمد وبشكل خاص وخارج المعتاد لما بتوهب المرأة نفسها لإلك ما في داعي للمهر أو للشهود أو للإذن أو لأي شيء أبدا، توهب نفسها عن نكاح فورا وبدون مهر وبدون ولي. بخلافنا نحن لابد من مهر ولابد من ولي وشهود. النبي عليه الصلاة والسلام: وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها لك، خلاص يعني. وحصل هذا في زمن النبي صلى الله عليه وسلم. ما قدرت تصدق إنه القرآن فيه هيك آية، القرآن اللي يفترض أن يكون آخر رسالة وأهم رسالة للبشر من عند الله، آية ما لها أي قيمة أبدا، ما لها أي فائدة أبدا لأي حدا، لا بالماضي الحاضر ولا بالمستقبل. المستفيد الوحيد من هي الآية هو محمد، وفائدة جنسية من دون أي حياء أبدا. جاءت امرأة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ووقفت أمامه وهو جالس مع أصحابه وقالت: يا رسول الله وهبت نفسي لك. وهذا يجوز لمين؟ له فقط. ما في امرأة تهب نفسها لا لي ولا لك ولا لأحد، لابد من شهود وولي أمر كذا، صح؟ لكن النبي غير. ولكني أصريت على أنه الغلط من عندي، وعم دور على أي مقالة أو أي شيخ يحكي لي أي ترقيع ليأسعف لي التقديس الأعمى لجواتي. ولكن للأسف كل ما دور بهذا الموضوع أكثر كل ما كانت تزيد الطين بلة. نكمل الآية: وقد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم. يعني علمنا أنه رجال المسلمين فرضنا عليهم 4 زوجات للنكاح فقط،
وما ملكت أيمانهم، عدد غير محدد من ملكات اليمين عبيد الجنس، لكي لا يكون عليك حرج يا محمد. هي الآية لمحمد هنا، لكي لا يكون عليك حرج أنه أنت غير محدد ب4 نساء للنكاح فقط، وإنما عدد غير محدود، وكان الله طبعا غفورا رحيما. وهذا الكلام بيتماشى تماما مع مفهوم وهب النفس، أنه إذا كتير نسوان اجت وهبت نفسها مو معقول يكون هو محدد ب4 زوجات للنكاح فقط، بيقدر ينكح قد ما بده من النساء. وهذا اللي بيفسر ليش محمد حسب الروايات الإسلامية الصحيحة كان عنده أكثر من 9 زوجات بوقت واحد، طبعا عدا ملك اليمين السراري والجواري والهدايا النساء اللي جيته هدية، واللي كان يطوف عليهم كلهم للجماع بليلة واحدة بغسل واحد. يقول حديث أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يطوف على زوجاته بغسل واحد. أرجو شرح وتوضيح الحديث، وما حكم من يقول أنا لا أصدق هذا الحديث لأنه لا يوافق العقل. يعني كثيرون لا يصدقون كثيرا من الروايات، هذا لا شأن لنا بهم، لا تتعب نفسك معهم. هذا الحديث صحيح ثابت عن أنس رضي الله عنه في البخاري أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يطوف على نسائه بغسل واحد. لا تقيس نفسك على النبي صلى الله عليه وآله وسلم، وهذه خصوصيات للنبي. لا يجوز التشكيك بسنة النبي صلى الله عليه وسلم أو بما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم بحجة أن أنا ما أصدق. والحقيقة موضوع الزواج ما كان كتير شاغل لي بالي، لأنه حتى لو كان عدد الزوجات كتير أو غير محدود، بالنهاية الزواج اتفاق مهر ما في مشكلة. موضوع وهب النفس هو اللي خلاني شك وشغل لي بالي، فرحت لدور فيه أكتر ولقيت أنه في مشاكل أكتر. اتضح أنه محمد ما كان يعجب بكل النسوان اللي بتوهب نفسها. كانت في نسوان تيجي تقول أنا وهبتك نفسي يا رسول الله، هو ما يشوفها حلوة أو ما تعجبه فيهديها لحدا من الصحابة، وهي طبعا كانت تنزعج النسوان من هذا الموضوع. أنا جاي لعند رسول الله وين عم تهديني لحدا تاني؟ فعن سهل بن سعد رضي الله عنه قال: جاءت امرأة إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت: جئت أهب لك نفسي، جئت أهب لك نفسي. عرضت نفسها على النبي صلى الله عليه وسلم، فقامت طويلا فنظر وصوب صلى الله عليه وسلم، ثم نكس رأسه. فلما طال مقامها قال رجل: زوجنيها إن لم يكن لك بها حاجة. فقال: وهبت نفسي لك. فالنبي عليه الصلاة والسلام بشر له نظرة، ما يعني مباشرة يلا، صعد النظر فيها وصوب، يعني شافها كأنها لم تعجبه صلى الله عليه وسلم، فسكت. استحى الرسول صلى الله عليه وسلم أن يقول لها يعني أمام الناس. فقال أحد الصحابة: يا رسول الله إن لم يكن لك فيها حاجة زوجني إياها. فمن حسن حظه أنه الملاك المخفي نزل بسرعة الضوء ليحل له المشكلة، ويقول بالكتاب الذي أتى رحمة للعالمين: ترجي من تشاء منهن واهبات النفس وتؤوي إليك من تشاء، ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن. يعني أنت بتقرر بدك إياها ما بدك إياها، غيرت رأيك مع الوقت فيك ترجع لها، إذا غيرت رأيك ما في مشكلة، لا جناح عليك. وهن لازم يرضوا بشكل أعمى وما يزعلوا النسوان أنت شو بتقرر. ترجي من تشاء منهن أي من الواهبات أنفسهن لك، يعني أنك إن شئت قبلت وإن شئت رددت. ومن ابتغيت ممن عزلت، يعني لو أنك رددتها أولا ثم أردتها ثانيا فلا جناح عليك. فليس للمرأة إذا لم يقسم لها ثم أراد القسم ليس لها أن تمتنع، لأن الخيار بيد النبي صلى الله عليه وسلم. نقرأ في تفسير هذه الآية. قال الإمام أحمد عن عائشة رضي الله عنها أنها كانت تعير النساء اللاتي وهبن أنفسهن لمحمد صلى الله عليه وسلم. قالت عائشة: ألا تستحي المرأة أن تعرض نفسها بغير صداق أو صداق، يعني المهر، لأنه وهب النفس مثل ما بين من الآيات السابقة هو نكاح مجاني. فأنزل الله طبعا، يعني الله فورا أنزل حل المشكلة اللي اعترضت عليها عائشة، وقال: ترجي من تشاء وتؤوي إليك من تشاء لنهاية الآية. فقالت عائشة هنا الشيء اللي ببال كل الناس اللي قروا هذا الموضوع وفهموه: إني أرى ربك يا محمد يسارع في هواك. هل يعقل أنه هذا الكلام جاي من ما وراء الكون، من عند كيان كلي المواصفات لا يمكن تخيله؟ ولا واضح أنه جاي على إيد إنسان مهووس بهي الأمور الجنسية ومستعد يقول أي شيء لحتى يوصل لها؟ هل يصلح نعلم أولادنا أصلا هي الآيات والمعاني الحقيقية تبعها أولادنا الصغار؟ من بعد صدمتي بآيات اللاتي وهبنا أنفسهن لمحمد، طلعت لي صدمة جديدة.
اللي هي الآيات اللي بتقول إنه الله أخذ استراحة من إدارة الكون ونزل على الجزيرة العربية شخصياً ليطلب من رجل بدوي يطلق زوجته لحتى محمد يتزوجها. واحدة من أغرب القصص اللي أي حدا ممكن يسمعها بحياته. القصة مشهورة جداً. محمد تبنى ولد اسمه زيد صار جاهز للزواج وتزوج امرأة جميلة جدا اسمها زينب. شوفوا بقى الرياضة الإيمانية بقى اللي على أصلها. كان رسول الله إذا غاب زيد يذهب فيسأل عنه، زيد ما جاش ليه؟ فذهب مرة فرأى زينب، فلما دخل عليها ووجدها كده مشغولة في شغل البيت ومش عارف ايه، وهي كانت يعني كويسة كده، قال تبارك الله أحسن الخالقين. فأغرم بجمال زينب وجنة العرب يوميتها حتى المسلمين، انه كيف ممكن رجل يغرم بزوجة ابنه بالتبني؟ موضوع غير معتاد ابدا. فسارع شريك محمد المخفي في هواه فورا وحرم التبني. الآية اللي بتقول ادعوهم لآبائهم، للأولياء أو أولاد التبني ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله. هذا محرم. الله تبارك وتعالى يقول ادعوهم لآبائهم حتى لا تختلط الأنساب. فمن بعد تحريم التبني اللي هو من أكثر الأعمال الإنسانية والإسلام حرمه من دون أي سبب واضح طبعا، لكن حيبين معنا ليش، زيد لم يعد ابن محمد، فصارت الصورة أفضل شوي. فمحمد هون صار بيقدر يقول شريكي المخفي الذي لا يمكن إثبات وجوده وعدم وجوده أرسل لي مرة تانية الملاك المخفي نفسه وقال مو بس تحريم تبني، مو بس أنا بحق لي نكاح زوجات بعدد لا يحصى، ومو بس تهب النساء نفسها لي، لا، كمان خالق الكون ذكر زيد بالاسم وبيطلب منه يطلق زوجته الجميلة لحتى أنا أتزوجها، مع أني أنا ما بدي هذا الشيء، وزيد هو شاهد، أنا قلت له أنا ما بدي، ولكن الله هو اللي بده. الموضوع خرج عن سيطرتي. الآية المفيدة لكل البشرية اللي بتقول وإذ تقول يا محمد للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه زيد أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي يا محمد في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها. والنبي كان قد تبنى صلى الله عليه وسلم زيد بن حارثة، وكان يقال له زيد بن محمد، حتى نزلت هذه الآية فنفاه النبي عن نفسه وصار يسمى زيد بن حارثة، بل وتزوج مطلقته التي هي زينب بنت جحش، حتى يبين الله تبارك وتعالى أن هذا ليس ابنا للنبي. خالق الكون القادر على كل شيء ما قدر ينزل آية بكل بساطة يقول التبني حرام، أجبر يخلي محمد يطبق هذا الموضوع لحتى الناس تشوفه، فجبر محمد يتزوج امرأة جميلة هو مغرم فيها اللي هي زوجة ابنه السابق لحتى يرجي من الموضوع صار حلال. أوكي. أنا لقيت حالي مجبر قدام خيارين، يا بدي صدق إنه خالق الكون مهتم بالتفاصيل والحياة الجنسية تبع رجل بدوي عاش من 1500 سنة بالصحراء لهي الدرجة سمح له ينكح أي شيء بده إياه بطريقة مجانية، وبنفس الوقت نزل من العرش ليشتغل خطابة ويطلب من رجل بدوي تاني يذكره بالاسم بالقرآن ليطلق زوجته الجميلة لحتى محمد يتزوجها. أو الخيار الثاني اللي هو أوضح وأقرب للعقل ولا يتضمن مخلوقات ما ورائية لا يمكن رصدها، اللي هو أن محمد بكل بساطة كتب هاي الآيات بشكل شخصي لحتى يكون في إلها فائدة شخصية لإله بس، لا لأي حدا بزمانه ولا بالمستقبل، فائدة لإله فقط. محمد من خلال القرآن بطريقة غير مباشرة ولكن واضحة حول نفسه للإله يلي بيدعي أنه هو بيتواصل معه. من مواصفات هذا الإله أنه لا ينطق عن الهوى، إله كلي الحكمة والمعرفة وكذا، مستحيل ينطق أشياء عن الهوى، كل شيء بيحكيه بيكون موزون وصحيح. وبنفس الوقت هذا الإله لازم ما نكون نحن عنا أي رفض للأحكام تبعه، أي شيء هو بيحكمه لازم نقول سمعا وطاعة. نقرأ بالقرآن مواصفات محمد، والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى، يتكلم عن محمد هنا أهم شيء منه إله الكون عم يحلف بالنجم، شغلة خلقه وعم يحلف فيها. أوكي. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. يقول ما القول في أن النبي صلى الله عليه وسلم لا ينطق عن الهوى، هو ما يتكلم بهوى صلى الله عليه وسلم، منزه عن هذا، معصوم عن هذا صلوات ربي وسلامه. وبنقرأ بآية تانية، طبعا هي الآيات كثيرة في القرآن ولكن جبت مثالين فقط للتوضيح. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. فهلأ شو منقول على كيان لا ينطق عن الهوى، كلامه كله وحي بشكل عام، وبنفس الوقت أتباعه ممنوع يرفضوا أي حكم من أحكامه، شو ما بيقول بدهم يقولوا سمعا وطاعة بشكل أعمى. شو منقول على هذا الكيان؟ هذا اسمه إله.
لكن بنفس الوقت هي مواصفات محمد بالقرآن. فمحمد حول نفسه لهذا الإله بشكل غير مباشر ولكن واضح. والتاريخ الإسلامي لا يخفي أن محمد كان مغرم بهذا الموضوع، كان بيحب أن الناس تعامله مثل الإله. على سبيل المثال نقرأ بالحديث الطويل بصحيح البخاري تبع صلح الحديبية: فوالله ما تنخم رسول الله صلى الله عليه وسلم نخامة إلا وقعت في كف رجل منهم فدلك بها وجهه وجلده. الرسول لما كان يتنخم كانت الصحابة تمسك النخامة تبعه وتحك وجوهها وجلده فيهم. وإذا أمرهم ابتدروا أمره، وإذا توضأ كادوا يتقاتلون على وضوئه، كانوا يستنوا ليتوضأ ويجيبوا المي تبعه ويتقاتلوا عليها. أولا الحديث صحيح لا ريب فيه بأقوى الأسانيد، كانوا يتقاتلون على وضوء، إذا تنخم نخامة فوقعت في يد رجل إلا دلك بها وجهه وجلده. للأسف الموضوع ما توقف على القتال على وضوء وماء الرسول ولا على مسح نخامة الرسول بوجوههم الصحابة اللي احنا لازم نتبعون ويكونوا قدوة لحياتنا. الموضوع ما توقف هون، الموضوع وصل لأنه يشربوا دمه للرسول. ومو بس هيك، محمد كان يفتخر بهذا الموضوع وينبسط ويبارك لهم على هالعملة. هذا ابن الزبير دخل على النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة والرسول يحتجم، ووضع رسول الله الدم في طست كما وردت في الرواية، يعني في صحن. قال الرسول لعبد الله بن الزبير: خذ. قال: ضعها في مكان لا يراه أحد. قال: يعقل أن دم رسول الله عليه الصلاة والسلام بين يدي أدفنه؟ والله اللي ما دفنته. طيب وش الحل؟ قال: بسم الله وشربه. صنديد ما يلعب، شرب الدم. أقبل على النبي عليه الصلاة والسلام والطست معه. قال: أين وضعت الدم؟ قال: وضعته في مكان لا يراه أحد. قال: وين؟ قال: شربته يا رسول الله. قال الرسول: ويل لك من الناس وويل للناس منك لا تمسك النار. ويل لك من الناس، ليش؟ ويل لك لأنهم سيؤذونك كما آذوني، وويل للناس منك لأن سيكون عندك من القوة والصبر والتحمل والشدة ما ليس عندهم. ثم قال: لا تمسك النار. كيف تمس النار جسد رجل اختلط دمه بدم محمد صلى الله عليه وسلم؟ كم كان عمر عبد الله في القصة هذه؟ 8 سنوات. عمره 8 سنوات. هؤلاء هم الذين كانوا يربون على هذا الجيل، على هذا المنهج الجميل. ويا ريت الموضوع توقف عن شرب الدم وإنما وصل لشرب أشياء تانية. سأل سائل بإسلام ويب عن موضوع جواز شرب الدم خاص بالنبي صلى الله عليه وسلم، فأجابوه علماء الإسلام في عصرنا: قصة شرب ابن الزبير رضي الله عنه دم الرسول عليه الصلاة والسلام ثابتة كما بيناه في الفتوى رقم 3034. بنكبس سوا على هاي الفتوى لنقرأ المصيبة اللي ما حقرأ لكم إياها، لكن حشارك الرابط عشان أنتم تمتعوا أنظاركم. ومنشوف أنه كانت الصحابة بوقت محمد مو بس تشرب دمه، كانت تشرب أشياء تانية. ولكن ثابت أن بركة أم أيمن وهي سوى بركة أم يوسف حديثان. كان عند النبي صلى الله عليه وسلم فخارة يبول فيها بليل، وكانت تجعل تحت سرير له، فجاءت بركته فأخذت الفخارة فشربت بول النبي صلى الله عليه وسلم. فقال: ما صنعت الفخارة يا أم أيمن أو يا بركة؟ فقالت رضي الله عنها: شربت ما فيها يا رسول الله. فضحك. قال: لا تمس النار بطنك بعدها أبدا. والحقيقة حتى ولو كانت الرواية الأخيرة عن موضوع شرب حتى ولو كانت مو موجودة أو كاذبة، مو هو المشكلة. المشكلة باللي عم بيقوله الشيخ بالفيديو: لو أتيتني ببوله فأنا أتبرك به. أقولها هكذا بقول من أقوال أهل العلم، وهو أنهم يقولون إن بوله كان طاهرا. يا أخي لو جيتني به أنا أشرب، أنا أتبرك به، ولكن أين هو؟ هذا من علماء الدين المحترمين بالمكان تبعه ومن الأساتذة اللي بيعلموا أطفالنا الأشياء. لازم هي الناس نحن لازم نتطلع لإلها، اللي هن عم يتطلعوا أيضا للصحابة اللي كانوا يعملوا أشياء مثل ما بين معنا. هل يصلح هذا الشخص يكون أستاذ لأبنائنا بالمدارس أو بالحلقات الجامعية ويعلمون هذا الشيء اللي هو بده يعمله، يعلمهم إنه هذا الشيء صحيح؟ أنا بعرف إنه في من دعاة اليوتيوب أصحاب اللحى اللي عم يتابعوا هلا وعم بيقولوا إيه قصي، لو كان موجود هذا السائل لهون كنا شربناه اليوم، شو بدك كنا شربناه نحن. بعرف إنه هذا الشيء بعقلكم طبيعي، ولكن بتمنى توعوا وتشوفوا إنه قيمتكم كبشر هي أعلى من هيك بكتير، ولازم تطلعوا لناس أفضل من هيك بكتير. والأهم إذا أنتم حابين تعملوها
أولادكم بيستحقوا أفضل من هيك بكثير. هؤلاء هم الذين كانوا يربون على هذا الجيل، على هذا المنهج الجميل. بالنهاية بدي اياكم تعملوا تجربة عقلية صغيرة بينكم وبين نفسكم، تجربة نفسها اللي قطعت لي الشك باليقين لما كنت بعمر المراهقة وعم صارع الهوية الدينية تبعي. تخيلوا نفسكم رايحين رحلة على جزيرة من الجزر بيعيش عليها قبيلة من البشر منعزلة عن الحضارة. هي القبيلة عندها قائد، هذا القائد يدعي أنه يتواصل مع الآلهة من ما وراء الكون بطريقة ما بيقدر يثبتها لأي حدا، وهو الوحيد بيقدر يعملها. إلهه بطريقة خاصة سمح له لإله فقط ياخد حصة من أموال القبيلة ويصير غني، وإلهه بطريقة خاصة سمح له يتزوج عدد غير محصور من النساء بعكس رجال القبيلة اللي مسمح لهم عدد محصور. وإلهه كمان بشكل خاص أمر نساء القبيلة أنهم يروحوا لعند هذا القائد من دون إذن ومن دون شهود ومن دون أي شيء ويسلموا حالهم لإله بطريقة جنسية. وإلهه بيوم من الأيام طلب منه يقول لواحد من أعضاء القبيلة يطلق زوجته الجميلة لحتى القائد يتزوجها. وهذا القائد يدعي أنه كلامه مثل كلام إلهه تمام، وحي بشكل دائم، ما بيحكي أي شيء عن غلط. وبنفس الوقت أي حدا بيعارض رأي هذا القائد بأي شيء هو أبدأ رأيه فيه يعتبر ضال هذا الإنسان وخارج عن القبيلة. وبنفس الوقت هذا القائد لما بينزف دم أو لما بيعمل حجامة لينظف جسمه أو لما بيتبول أو لما بيتنخم، الناس أهل القبيلة بيتقاتلوا على النخامة والبول والدم تبعه لحتى يتباركوا فيه، وهو بيكون سعيد بهذا الشيء وبيبارك لهم، بيقول لهم أنتوا لن تمسكم النار أو ما حتروحوا على العذاب. السؤال الآن شو رأيكم بهي القبيلة؟ والأهم شو رأيكم بهذا القائد؟ شاركوا معي آراءكم لأعرف شو رأيكم. والإخوة اللي حابين يدوروا عن حقيقة هاي الأمور ومو خايفين وين تصل فيهم الحقيقة، بنصحكم لا تسمعوا كلامي بشكل أعمى ولا تسمعوا كلام الدعاة بشكل أعمى. اقروا كل شيء رح شاركه معكم اليوم بهاي الحلقة وفكروا فيها على مهلكم، ووصلوا لقناعات شخصية من دون ما تسمحوا لحدا يتلاعب بأفكاركم وينزل قناعاته المسبقة عن ما هو يعتقد أنه الحقيقة، إن كنت أنا أو إن كانوا هن. دوروا بشكل شخصي، المراجع موجودة، عليكم تقروا وتفكروا بس. والأهم من هيك لا تشاركوا هذا الفيديو إذا كنتوا عايشين بعائلة متعصبة أو مجتمع متعصب، لأنه هذا الشيء له تأثيرات سلبية على حياتكم. فيكم تعملوا لايك لأنه ما حدا بيشوف مين عمل لايك، فيكم تعملوا تعليق باسم وهمي، ولكن مشاركة كونوا كتير حذرين فيها. والأهم مثل العادة أن تحبوا بقلبكم بس تفكروا بعقلكم. بيس.